اهلا بيكم في حلقه جديده من قناه مع بعضينا، وده الصندوق اللي هنشتغل عليه النهارده. ميك بيرفكت مايتر اند كروس كات ويز سيركلر سو، القص العرضي باستعمال المنشار الرأسي باحترافيه. هنشوف هل فعلا زي ما بيقول ولا فيكس. خلينا نفتحه ونطلع اللي فيه. طبعا اهم حاجه الكتالوج، هقراه كويس ونرجع نكمل. دي كده كل اجزاء الكروس كات بتاعنا: القاعده، الطرفين العاليين دول الاجناب، الحديد المنزلق، الكلامبات او القمط، وده الدليل للقص بزاويه، وشويه مسامير للتربيط. نبدا نركب الاجناب الخشب في مكانها على اطراف القاعده، ونراعي ان الثقوب اللي فيه تكون من بره، ونربط الخشبتين بالمسامير بتوعهم. انا طبعا استعملت مفك يدوي عشان الخشب ده MDF، فمش عايز المسمار يفوت. انا مفيش غرام بيني وبين الMDF نهائيا، عشان كده بعمله بحذر. بعد ما ركبت الخشبتين بركب الاجناب في مكانهم على الاطراف، وبقفل عليهم بالمسامير. تمام كده، القاعده جهزت اننا نركب عليها المنزلقات. اول ميزه قابلتني ان المنزلقات دي ممكن نغير اماكنها حسب مقاس قاعده المنشار اللي هنستعمله، سواء منشار ببطاريه زي ده كده او المنشار اللي بسلك عادي. بقدر اغير واتحكم في مقاس المنزلق. انا شخصيا هعتمد المنشار البطاريه وهظبط عليه المنزلق. المنزلقين مختلفين زي ما انتم شايفين، ده بيبقى ثابت وده بيكون شبه متحرك عشان زياده التظبيط. بنركب الاول المنزلق الثابت بمساميره في الناحيتين، وبعدين بنحط بقى المنشار عشان نحدد مكان المنزلق التاني ونثبت الجزء اللي هيمسكه في الخشب الMDF. بقدم المنشار قدام واربط المسامير، بعدين ارجع المنشار لورا، اظبط المنزلق واقرط على المسمار بتاعه. كده المنزلقات ثبتت في مكانها بقوة، والمنشار بيتحرك عليها بسهولة وبدون أي بوش أو لقلقة. مهم طبعا إنه يبقى ثابت وسلس الحركة في نفس الوقت. بعد كده بقى بننزل سلاح المنشار للطول المطلوب، وهو 2 بوصة. بتأكد إن العمق اللي نازل مظبوط، وبقفل مفتاح المنشار كويس، وهقص أول قصة عشان تعمل لي علام في الجيك بتاعنا. ده كده العلام اللي بيدل على مكان القص في قاعدة الكروس كات، عشان ابقى عارف هقص فين لما اقص القصات العرضية بتاعتي. فنخش بقى على التجربة العملي. لو مثلا عايز اقص السدابة دي عند العلام اللي انا محدده ده، فبحط السدابة على القاعدة واظبط العلام على شمال مكان القص. بس عشان بقى الخشبة ما تتهزش وانا بقص، بستعمل القمط اللي جاية مع الجيك. بتدخل في المجرى ده وبضغط عليها ارفعها واخليها تمسك لي الخشب بتاعي. بتمسكه بقوه. بجيب بقى المنشار وابتدي القص. هي قصه نظيفه، بس المهم القائميه. الله ينور، قصه قائمه زي الفل. خلينا نجرب حاجه تانية. لما هقص سدابه طويله شويه، فببتدي بقى افتح جناحات الكروس كات بتاعي. بفتح الجناح يديني حوامل جانبيه اقدر اريح عليها الشغل. ولو الخشبه اللي هقصها اطول من كده، بقدر اشيل طرف الجناح نفسه واستعمله كمسند اريح عليه الشغل بتاعي. بربط القمطه، ولو احتاج الامر وكانت السدابه طويله بقدر اركب القمطه التانيه هنا كده عشان تمسك لي الشغل. قمطه غلسه الصراحه. وبنقص بالمنشار. المنشار حلو والكروس كات حلو وانتوا احلى متابعين، والقصه فاخر من الاخر. نخش بقى على القص بزوايا. هستعمل الدليل اللي بيجي مع الكروس كات في تحديد زاوية الميل. بدخله في المجرى بتاعه وبختار بقى الزاوية اللي أنا عايزها، 5 10 15 لحد زاوية 45 درجة. أنا بحب أعتمد أكتر على المثلثات القائمة في الزوايا ال 45 بالذات، لحد بقى ما أتأكد من دقة الدليل بتاع الجهاز اللي بشتغل عليه. فخلينا نجرب الأول دليل الزوايا بتاع الكروس كات ونشوف هيعمل إيه. هقص سدابة رفيعة ونشوف النتيجة. القصة مش مظبوطة قوي، معنى كده ان الدليل مش دقيق، ولازم اعتمد على خط القص ده مع مثلث 45 درجة او اي منقلة عندي عشان احدد الزاوية قبل القص. نيجي بقى لملاحظاتنا عن الكروس كات بعد ما جربنا. اول حاجة، فتحة الاجنحة دي صعبة شوية، يعني لازم بقوة، غلسة جدا. الجزء ده بيطلع بسهولة، طيب تمام، لكن فتح الجزء ده هو اللي مش تمام. تاني ملاحظة ان السوستة الخاصة بالقمط قوية جدا زيادة عن اللزوم. مفروض دي ميزة، لكن انا حاسس ان من قوتها البلاستيك مش هيستحملها. هي طريقة تركيب القمط جميلة، لكن اشك ان الكلام ده هيعيش كتير. يا رب يخيب ظنوني. في ملاحظة كمان ان انا لما هقص بزاوية 45 وعايز اقص الطرف من حتة من نص السدابة مثلا، لازم اطلع بقى السدابة من جنب الكروس كات
وده معناه اني مش هقدر استعمل الدليل الخاص بالزوايا اللي جايه مع الجيك. الجهاز بيقدر يقص اقصى عرض في حدود 12 بوصه 31 سم تقريبا عشان اقدر امسك الخشب بالقمطه، لكن لو مش محتاج القمطه ممكن يوصل عرض الخشب ل 13 بوصه، وبيقص بطريقه جميله وسلسه وصحيحه. اقصى ارتفاع للقص هو 4 سم ونص. قصه نظيفه قائمه كانه فعلا منشار راسي. اخر نقطه وهو ان احنا طبعا عارفين ان المنشار الرأسي اهم ما يميزه هو التكرار، ان انا اقدر اكرر قصه بنفس المقاس كذا مره. صحيح الكروس كات ده ما فيهوش الاوبشن دي، لكن ده ما يمنعش ان الواحد ممكن يتصرف ويحط بلوكة خشب يكرر بيها القصات زي ما هو عايز، يعني يمسكها بكليبس ويكرر حتى لو كانت القصه كبيره. دي حلول بقى بتعتمد على قدراتك انت واللي تقدر تتصرف فيه. الجيك قوي، بديل فعلا ممتاز للمنشار الرأسي، بيقص قصات عرضية تحفة. هسيب لكم كل الروابط الخاصة بالجيك في وصف الفيديو، وانتوا عارفين احنا مش بنطلب منكم الاشتراك في القناة الا لو الفيديو عجبكم. كالعادة مش هوصيكم على اللايك والشير، وان شاء الله نتقابل على خير. سلام عليكم.